المنتخب الوطني هنا بالعاصمة الرباط، وكلهم تفاؤل بقدرة محاربي الصحراء على الذهاب بعيدا في بطولة كأس أمم افريقيا. إذا مساء وش هو رأيك في أو توقعك لنتائج المنتخب الوطني الجزائري في بطولة كأس أمم افريقيا، بالأخص في مباراة السودان؟ ان شاء الله، شوف من الاخر ما نهدرش بزاف، 3-0 ونجيبوه ان شاء الله، في امل كبير. وراك داخل انت بالموطو، وين راك داخل؟ وان شاء الله نجيبوها، في امل كبير. وجينا نصروا المنتخب الوطني، من هم جاو من فرنسا، جينا من المانيا، وان شاء الله فيها، ان شاء الله فيها. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3. One, two, three, viva l'Algérie.